يا سيدنا يا رسول الله الله يا كريم الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله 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 يا مولاه الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا نبي الله الله يا مولاه الصلاة والسلام
عليك يا سيدنا يا نور عرش الله. Ben sonunu bağlayayım o zaman. Hemen sonunu bağlayayım ben. Allah ya Mevlammuhu. Es-salatu vesselam aleyke سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عليك يا سيد الأولين والآخرين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.